السلام عليكم. ان شاء الله في الفيديو هذا باش نحكيو على les détecteurs de passage électromécaniques. علاش نقول électromécanique؟ خاطر فيهم زوز انواع، فما l'électromécanique و l'électronique. ان شاء الله في الفيديو هذا باش نحكيو على l'électromécanique، وان شاء الله في فيديو اخر نحكيو على les détecteurs de passage électronique. نجمو نقولوا détecteur de passage ولا pédale، نفس الشيء. وهما c'est des détecteurs ponctuels، يعني يعملوا كان détection ponctuelle، ماهمش كيما les circuits de voie ولا les compteurs d'essieux اللي ان شاء الله باش نشوفوهم في فيديو اخر، يعملوا une détection permanente et continue. هذا c'est juste une détection ponctuelle، نعرفوا اللي في النقطة هذه تعدى ال train، voilà، هذيك هي. باهي، limite des détecteurs électromécaniques: وقت اللي ال vitesse يعني اكبر من 200 كم في الساعه، معناها les détecteurs électromécaniques ينجموا يخدموا من vitesse من 0 حتى ل 200، لكن وقت اللي ال vitesse اكبر من 200 كم في الساعة ما عادش نستعملوا les détecteurs électromécaniques، خاطر ال bras هذا يولي ينجم يتكسر، يعني العجلة نتاع ال train كي تتعدى ال boudin على ما يتعدى فيسع ينجم يكسر ال bras ولا يكسر ال pédale. Du coup فوق ال 200 كم في الساعة ما عادش نستعملوا les détecteurs électromécaniques. Acte de malveillance: وقت اللي نخافوا اللي نجموا فما عباد يهبطوا على السكه، عباد نجم تهبط على السكه، du coup بساقها تنزل على ال pédale électromécanique. وقت اللي نخافوا اللي العباد نجم تهبط على السكة ما نستعملوش les pédales électromécaniques، نستعملوا les pédales électroniques. Enneigement fréquent: في البلايص اللي ديما ثم الثلج نخافوا ال pédale تجمد خاطر فيها des pièces يتبدلوا. Du coup كيف كيف في البلايص اللي ديما فيهم الثلج نستعملوا les pédales électroniques. Informations délivrées par les détecteurs. عندنا زوز انواع نتاع des informations. عندنا les informations négatives، يعني وقت اللي ال train يتعدى، وقت اللي ال train يتعدى يقص l'alimentation على ال circuit، كيما هذا، كيما في les passages à niveau، وقت اللي ال train يتعدى في l'annonce يقص l'alimentation على les circuits. وعندنا l'information positive، وقت اللي هو يتعدى بالعكس alimente ال circuit، فهمتني؟ هذيك information positive، كيما مثال في ال réarmement تاع les passages à niveau. باهي، تو عندنا زوز انواع نتاع les détecteurs électromécaniques، عندنا non orienté و l'orienté. Non orienté، quel que soit ال sens نتاع ال train، هكا ولا هكا، l'état logique نتاع les contacts يتبدل. Quel que soit train جاي هكا ولا هكا، tous les contacts اللي في وسطها يبدلوا بلا état logique. معناها elle distingue pas le sens نتاع ال train، معناها جاي هكا ولا هكا، quel que soit l'état logique نتاع les contacts يتحركوا. Voilà، تنجموا تشوفوا هذوما تصاور حقانيين نتاع ال Celec Cotor، منهم تصويره في تونس. Voilà، هذا فيديو نتاع ال constructeur، يعني هاكا ال constructeur يورينا كيفاش تركب على السكه. Voilà، من الداخل مش متكونه، ها هما les contacts. باش نشوفو تو quel que soit sens de passage نتاع ال train، l'état logique نتاع les contacts يتبدلوا. هاو نجمو نشوفو اللي هما بدلوا بلا état logique. Voilà، تقعد ال changement d'état logique يقعد 9 secondes. هو ال bras راهو يقعد 9 secondes باش يطلع، ماهوش على كل passage نتاع عجله يعاود يطلع. Voilà، تو باش نشوفو، voilà، changement d'état logique. Voilà les contacts هاهم، كانت الوسطانيه هذيك لاصقه الغادي لصقت هنا. Voilà، توا ال train باش يتعدى في ال sens الاخر، نفس الشيء، نفس العملية بالضبط تصير في les deux sens، ما فماش distinction des sens يعني. Voilà، وال bras كيما قلنا يقعد 9 secondes باش يعاود يطلع. بالعاني ما نحبوش كل عجله تتعدى تضرب في ال bras، non، sinon يتكسر ال bras. Du coup فيهم une temporisation les pédales، بعد ما العجلة تهبط ال bras يقعد 9 سكوندات باش يعاود يطلع. كان عاود عرضته عجله اخرى يعاود يهبط. تو باش نحكيو على les détecteurs orientés. Les détecteurs orientés فيهم زوز انواع، معناها زوز انواع selon ال technologie. عندنا technologie Celec Forfex و technologie Paul V. هذه technologie Celec Forfex، هايك كيما الاخرى اما زايد bras اخر. Voilà، كيما ال Celec Cotor اما زايد. وعن ال Celec، عن ال Paul V. Voilà، هذا ال Paul V. Paul V فيه bras واحد لكن orienté، مش فيه bras واحد كيما الاخر. L'orienté il distingue le sens، il distingue le sens وما يبدلش l'état logique نتاع tous les contacts. وهاو باش نشوفوا الانواع نتاع l'orienté، مش توا selon technologie، توا selon l'orientation. باهي، عندنا ثلاث انواع نتاع orientation. عندنا ال fléché droite، fléché gauche اللي هما هذوما actifs dans un seul sens، وعندنا ال fléché gauche et droite اللي هو actif dans les deux sens de circulation. لكن شنو هو الفرق بين ال fléché gauche et droite؟ وال non orienté كيما من قبل. مش قلنا ال non orienté يخدم في les deux sens، لكن non orienté يخدم في les deux sens ويبدل l'état logique نتاع tous les contacts. ال fléché gauche et droite كي عنده des contacts يعني لكل sens، يعني اذا كان train تعدى يعني من اليسار لليمين يبدل كان l'état logique نتاع les contacts اللي موجودين على اليسار، واذا كان تعدى من اليمين لليسار يبدل كان l'état logique نتاع les contacts اللي موجودين على اليمين. يعني ي distingue les deux sens، ما يبدلش l'état logique نتاع tous les contacts، يعني كل sens على روحه وكل sens عنده les contacts نتاعو، لكن ي détecter هم الزوز. Voilà، ان شاء الله تكون الفكره واضحه. باهي، تو باش نحكيو selon ال technologie. كيما قلنا ثما deux technologies، ثما ال silex forfex ولا ال pol-V. كيفاش ال pédale هي، معناها هي ال pédale بحد ذاتها كيفاش تنجم تعمل différence بين معناها les deux sens؟ سهل برشا. في ال pol-V كيما نجم نقولوا، مش قلنا ال pol-V فيها bras واحد؟ ال bras هو اعلى من السكه. Selon ال boudin تاع ال train كي يتعدى كيفاش يدزها، يدزها يمين ولا يدزها يسار؟ معناها هو ال boudin تاع ال train كي يتعدى كيفاش يدزها، يدزها يمين والا يدزها يسار؟ هي هكيك ال pédale. كيما نشوف مثال، هذه fléchée droite، يعني ال train كي يتعدى يدزها من هنا، l'état logique نتاع les contacts اللي في وسطها يتبدلوا، mais كي ال train يتعدى من هنا ويدزها من الشيره الاخرى، الشيره اللي عكس ال flèche، ما يتبدلش l'état logique نتاع les contacts، معناها ال pédale ما détecte ش اللي هو ال train تعدى. هنا نجمو نشوفو زاد fléchée droite، هنا fléchée droite، هنا double fléchage. Voilà، فيها fléchage droite و fléchage gauche، يعني فما des contacts لل droite و des contacts لل gauche. باهي، توا باش نحكيو ال silex forfex. ال silex forfex كيفاش elle distingue يعني les deux sens de circulation؟ سهل برشا. هذه ال pédale هذه fléchée droite. باهي، كيفاش في ال silex forfex؟ وقت اللي تبدا fléchée droite، عندنا ال train كي يتعدى، كي ينزل على ال bras gauche، l'état logique نتاع les contacts يتبدل. Fléchée droite يعني باش يمشي من ال gauche لل droite، يمشي كي ينزل على ال bras gauche، l'état logique نتاع les contacts يتبدل. لكن كي تبدا، مازلنا في ال cas اللي هي fléchée droite، ها كي ينزل على ال bras droite من الاول، يعني ال train جاي هكا، ينزل على ال bras droite من الاول، ال bras droite شو يعمل؟ معناها كي تلقى ال bras droite هو اللي منزول عليه من الاول، ي annuler ال bras gauche. يعني ال silex forfex تخدم selon sens نتاع l'attaque نتاع les bras. يعني تو لو فرضنا هذه تو fléchée droite، لكن لو فرضنا كان جات fléchée gauche، اذا كان ال train ينزل على ال bras droite من الاول، راهو l'état logique نتاع les contacts يتبدل. اذا كان ينزل على، نحكيو، مازلنا نحكيو اذا كان جات fléchée gauche، اذا كان ينزل على ال bras gauche من الاول، راهو ال bras gauche باش ي annuler ال bras droite. Voilà، هكيكا ال silex forfex تعرف ال sens d'orientation تاع ال circulation. هاوكم هنا نجمو نشوفوها من البرا كيفاش فيها deux bras، وهذا الداخلاني نتاعها، وهذا les contacts اللي في وسطها. هذا فيديو نتاع ال constructeur باش نشوفوها هيك كيفاش تركب ال silex forfex على السكه من الداخل، كيفاش متكونه. Voilà، هذه نجمو نشوفوها هيك fléchée gauche droite، هذه معناها فيها des contacts لل droite و des contacts لل gauche. Voilà، هاو باش نشوفوه، معناها هذه fléchée. Voilà، نجمو نشوفو من الداخل مش متكونه. Voilà، هاوكا نرجعو لهنا، ثلاثة انواع نتاع orientation: fléchée gauche droite، fléchée gauche، fléchée droite. Voilà، هذه كيما اللي ريناها من قبليك في التصويره، ها هما fléchée droite. Du coup كيما قلنا هذه fléchée gauche droite. Voilà، كي ال train تعدى ثما juste l'état logique نتاع les contacts اللي على ال droite تبدل، يتعدى معناها من اليسار لليمين، juste l'état logique نتاع les contacts اللي droite تتعدى، معناها عباره fléchée droite. Voilà، نجمو نشوف اللي juste l'état logique نتاع les contacts اللي من هنا هو اللي يتبدل. Voilà، juste l'état logique نتاع les contacts هذو. توا كي ال train يتعدى في ال sens الاخر، voilà، تحركوا كان les contacts اللي من هنا، صار العكس المره هذه. المره هذه صار العكس اللي صار مقبليك. وديما نفس الحكايه نتاع ال temporisation نتاع نفس ال seconde، باش مش كل مره ال bras تضرب فيه العجله. Voilà، توا علاش حكينا على les pédales؟ وتعمقنا فيهم، خاطر les pédales هما اللي يعملونا l'annonce نتاع les passages à niveau وال réarmement. نجمو نشوفوا اللي في l'annonce نتاع les passages à niveau بصفه عامه نستعملوا des pédales من deux technologies différentes بالعاني، باش ما يبداوش عندنا des défaillances، معناها باش يكاد يكون مستحيل ان عندنا des défaillances في نفس الوقت نتاع les deux pédales، خاطر كان جاو من نفس التكنولوجي تنجم تصير لهم les deux la même défaillance. مثال، مع الوقت les deux يتكسروا من نفس ال bras مثلا، خاطرهم de même technologie. هذه الحاجه الاولى. الحاجه الثانيه، sont doublées les pédales. تنجموا تشوفوا، يعني يكفي واحده تخدم، ال passage à niveau يخدم. يبداو محطوطين en fait en série، وكما قلنا ما يعطيو une information négative، يعني يقصوا l'alimentation على ال circuit نتاع المقص. بالعكس، يوم يتعداو واحده منهم، يكفي واحده منهم تقص l'alimentation، المقص يخدم. على ذاك c'est quasi impossible انه مقص نتاع السكه ما يخدمش، خاطر يبداو deux pédales de constructeurs différents ويكفي انه واحده فيهم تخدم باش المقص يخدم. Voilà، على ذاك معناها حبيت نحكي على les pédales باش نمهد ل l'annonce وال réarmement تاع les passages à niveau اللي ان شاء الله باش نعملوه في فيديو اخر. حاصيلو نتمنى تكون عجبتكم الحلقه هذه نتاع les détecteurs de passage، وان شاء الله نتلاقاو في فيديو جديد. السلام عليكم ورحمه.